d'abord غادي ندوزو commentaire, ajouter un commentaire ou bien insérer un commentaire. Pour ajouter des notes, بحال دابا ajouter une note في la paragraphe ولا في un mot ديروا له définition ولا غتصيفطوا لو دوكيومون ديالكم لشي شخص اخر اللي ما فاهمش ديك الكلمات ولا ما غيفهمهمش وبغيتو تسهلوا عليه الخدمه وتسهلوا عليه لاطاش. سي بون كتسيليكسيونيو لو مو اللي بغيتو ديروا ليه لو كومونتير وكتبركو هنا في كومونتير résoudre ou تكتبوا par exemple نكتب انا c'est juste un exemple. عاوتاني بحال دابا بغيتو ديروا كومونتير واحد اخر كتسيليكسيونيو لو مو وكديروا كومونتير fais attention. سي بون هادشي اللي كاين راه اون فوا كتبركوا على لو كومونتير كيديكم ديريكتومون لديك لو مو اللي كومونطيتيو عليه. تري بيان هادشي بالنسبه لو كومونتير. دابا غندوزو لونتيت بي دو باج اي نيميرو دو باج. قبل ما ندوزو ليها الا بغيتو تسوبريميو لو كومونتير ديالكم كتبركوا غير في لو بوطون droit لا سوري وكديروا سوبريمي لو كومونتير. سي بون غادي ندوزو لانسيرسيون ديال لونتيت او بي دو باج. كنبركو هنا عندنا دي موديل واجدين ديال لونتيت اللي بغينا نخدمو عليهم. غنسيليكسيوني باغ اكزومبل هذا اوتوماتيكمون فاش كنانسيري لونتيت راه كيتانسيرا ليا معاه حتى لو بيي دو لا باج. هنا اون فوا كنانسيريو لونتيت كتشوفوا ما بقيناش في انسيرسيون عطانا اوتي ان تيت اي بي دو باج. فهاد اوتي ان تيت اي بي دو باج هنا لونتيت الا بغينا نبدلو لو موديل دو لونتيت وهنا بيي دو باج الا بغينا نبدلو لو بيي دو باج وهنا نيميرو دو باج الا بغينا نديرو لا نيميروطاسيون او او اون با في لا مارج اولا في لا بوزيسيون اكطويل. داكوغ عندنا في لونتيت نقدو نديرو دات اي اور باردون نقدو ناجوتيو دات اي اور كما كتشوفوا ها هي دي نقدو ناجوتيوها في لونتيت كما نقدو ناجوتيوها هنا في لو بيي د لا باج. خصنا غير نبركو على البلاصه فين بغينا ناجوتيو لا دات ديالنا. هادشي اللي غادي نوريكم في لونتيت هو نفسه نقدو نديروه في البيي دو باج. خصنا غير نبركو هنا ونديرو نفس الحوايج. نقدو باغ اكزومبل نديرو لا ديسكريبتيف دو دوكيومون. هاد لا ديسكريبتيف دو دوكيومون تتكون ديما في لو بيي د لا باج. نقدو نديرو لوتور لو نون دو فيشي لو شومان دو فيشي لو تيتر دو دوكيومون. هاد بروبريتي دو دوكيومون راه هي هاد كويك بارت هي اللي كاينه هنايا. انا غنوريكم كيفاش بالنسبه للشركات اللي تيديروا بيان سور لي دوكيومون ديالهم تيبغيو يديروا دي تيتر ديال الشركه ديالهم ولا هانتوما لادريس د لا سوسيتي كتبركوا فيها هي دي تعطيكم هنا. خصكم غير تموديفيو تكتبوا باغ اكزومبل بو امبورط رو دو فاس. سي بون بون انا غير باش كنوريكم هادي راه سي كو دو لا براتيك. اي شون بغيتو تاجوتيوه راه تيعطيه لكم فين تاجوتيو لي نيميرو تليفون لا سوسيتي لو ريسبونسابل دي مو كلي اللي بغيتو. تري بيان سي جامي بغيتو تاجوتيو دي زيماج في لونتيت ولا في لو بيي ديال لا باج ديالكم هنا دي زيماج ان لين تحتاجوا لا كونيكسيون. هنا في atteindre l'entête ou atteindre le pied de page ou précédent suivant. bon il a بركت في atteindre le pied de la page غيهبطني le pied de la page. بركت في atteindre l'entête غادي نطلع l'entête. بركت في précédent بركت في suivant غادي يهبطني l'entête اللي د لا باج الثانيه. بركت في suivant غادي يهبطني l'entête لا باج الثالثه. وبركت في précédent غادي يطلعني l'entête ديال لا باج ديالي الاولى. هنايا première page différente page pair et impair différente. هنا par exemple الا بغيت لحقاش اون فوا كان انسيري ان نون تيت
ان بي دو لا باج راه تيتانسيغاو ليا في كاع لي باج اللي عندي في لو دوكيومون ديالي. شحال ما كانت عندي باج كتانسيغا ليا فيها لونتيت و لو بي دو لا باج. الا بغيت باغ اكزومبل هاد لونتيت هذا يكون ديفيرون تنبرك على بروميير باج ديفيرونت داكوغ. وإلا بغيت باج بير اي امبير ديفيرونت يعني يا اما لي باج زوجيين ولا فرديين، انا اللي تنختار ديك الساعات راه تيكونوا بحال دابا الباج الاولى والثالثه والخامسه كيمشيو هكا بالترتيب فردي، كيكونوا مختلفين على لي باج الاخرين. تري بيان. هنا الا بغيت نلعب على لا هوتور او لا لارجور ديال لونتيت او لو بيي دو لا باج، عندنا هنا فاش غنبرك على تيتر غادي يعطيني ميز اوتي دو ديسان ميز اون فورم. بيان سور الا بغيت نبدل الكتابه الغومبليساج لو كونتور لالينيومون وهذا الشيء كامل رحنا شرحناه وعاودناه يعني راه باين. تري بيان. هنا كندير فيرمي لونتيت اي لونبي وكي كتشوفوا تيبقى ليا هاد لونتيت هذا في لاباج. باردون هنا في لونبي ما درت حتى شي حاجه. غادي ندير باغ اكزومبل غير لي نيميرو دو باج، غندير دي نيميرو دو باج. تري بيان. وكي كتشوفوا ها هو دا ولا عندي هنايا لونتيت و لو بي د لاباج فيه لي نيميرو 2 3 4 et ainsi de suite. سي بون. هادشي اللي كاين بالنسبه لونتيت اي بي دو باج. بالنسبه لعنا لو تكست هادشي اللي بقى الي فاسيل. سي جامي بغيتو تانسيريو اون زون دو تكست بيرسوناليزي فوسط شي باراغراف عندكم ولا فوسط ان تكست ديالكم غتعطيكم لا ميزون فورم ديالو. بون هادشي كامل اللي هنا راني شرحتو عاودت راه ديجا مفهوم. عندنا حاجه واحده اخرى باغ اكزومبل سي جامي بغيتو تانسيريو كيما شرحت في لونتيت وفي لو بي د لا باج ادريس دو سوسيتي اوتور كاتيجوري بو امبورط اي حاجه بغيتو تانسيريوها هنايا وسط لو تكست ديالكم. عندنا حاجه واحده اخرى هنا الا بغيتو تانسيريو دي وورد ارت عاوتاني غتعطيكم لا ميزون فورم ديالو. هادشي راه ديجا باين واضح. غادي ندوزو لواحد الحويجه في انسيرسيون هي هادي باغ اكزومبل غادي نجي لهاد لو مو جوجل و الا بغيت نديرو بحال هكا في لو تكست اولا اليني مع لو تكست، او الا بغيت نختار باغ اكزومبل غير الحرف الاول غير جي ونديرو هكا مع لو تكست اولا دون لو تكست. عندنا هنا انسيري اون ليني دو سيناتور كنانسيريوها في لافان في لي لتر ولا في لافان ديال الباراغراف ولا في لو بي ديال الباراغراف. باغ اكزومبل هنا ونديرو انسيرسيون signature كيعطينا هاد لا configuration de signature. par exemple je vais signer par le nom d'Ahmed ou je vais dire qu'il est le directeur. اوكي. وهانتوما كي كتشوفوا هي دي لا signature كي كتبان عندنا هنايا. سي بون. انا جو في سوبريمي هاد لا signature ما عندي ما ندير بها. je vais fermer l'entête ou l'empied de la page و غادي نرجع للانسيرسيون. c'est pour insérer la date et l'heure. عندي هنا insérer objet ou bien un texte. bon عندي باغ اكزومبل ديجا انا خدمت واحد لو دوكيومون في الوورد انغيستريت فيه واحد لو طابلو وداك لو طابلو بغيت نخدم عليه عاوتاني وبغيت نانسيريه في هاد لو دوكيومون هذا. غادي نبرك هنا غندير تكست دان فيشي وغادي نانسيري باغ اكزومبل هنا انا عندي واحد لو طابلو غندير انسيري. باردون بغيتو باش يبان لكم تانسيرا غادي نديرو هنا في الوسط باش يبان لكم. غادي ندير انسيري تكست دان فيشي اي لو فوالا. ها هو دا لو طابلو ديالي انسيري. اوليو باش نعاود نطراسي طابلو ونعاود نعمرو هادي تتسهل عليا الخدمه. مهم الوورد بغيت نقول لكم تقدروا ديروا فيه اي حاجه، خاصكم غير لا براتيك وتعرفوا كل حاجه لاش كتصلح. راه هو كيسهل الخدمه بزاف.
بون غادي نحيد هاد لو طابلو ما عندي ما ندير فيه. غادي ندوزو لهنا الانسيرسيون ديال لي زيكواسيون وديال لي سيمبول. هاد لي زيكواسيون بالنسبه للناس اللي تيديروا تيكتبوا لي زيكواسيون ماتيماتيك بيان سور، ها هما هادو تيعطيك لوتي تقد تكتب اي ايكواسيون ماتيماتيك بغيتيها، سينوس كوسينوس اللي بغيتو كاين هنايا. عاوتاني بالنسبه للناس اللي كيكتبوا لي زيكواسيون ماتيماتيك في الرياضيات. تري بيان. وهنا عندنا انسيرسيون باردون، الا مشى لكم هذا ما تخلعوا ما داشو، راه غير اتبركو هنا و فوزالي لي بانغلي كوم سا باش يبقى باين. غادي نبركو على انسيرسيون، عندنا سيمبول pour insérer des symboles comme ça. Très bien. وبهذا غادي نكون ساليت من انسيرسيون. لا بروشين فيديو ان شاء الله غادي تكون على كونسيبسيون. à la prochaine ان شاء الله. bon courage pour tout le monde. bye bye.